عجزا في ميزان المدفوعات والميزانية العامة للدولة فقط 80% اللي فرضت كرسوم على مبيعات النقد الأجنبي. بين على الأقل يا إخوة دول الطوق اللي هي المحاذية إلى الدولة الليبية. في مصر بسعر الصرف الرسمي يا إخوة سعر الوقود في ليبيا دولار اللي هي للدولار الواحد. وبموجب الاتفاق على موضوع تعديل سعر الصرف الأجنبي بموجب قرار يصدر عن السلطة تنفيذ سياسات ضمن أولويات. كانت الأولوية الأولى هي مراجعة سياسة الدولار الواحد تكون اللي هي فاتورة المحروقات في حدود 20 مليون تنتج في وزارة الاقتصاد تضيق نطاق حظر استيراد السلع الأمريكية. نحن نبدأ بسعر صرف قريب من سعر صرف على السوق الموازي